Immigration enriches cultures. ايه اكيد اوافق، لانه طبيعي انه الواحد بس يقدر يشوف ناس من غير محل ومن غير مجتمع حيكون عنده ثقافه جديده، واكيد انه حيجيبوا شيء من ثقافتهم لعنا. بنشوف شيء ما شايفينه من قبل، بنتعلم كلتشر مش معرفين عليه من قبل. بس يجوكي مثلا من لاتين امريكا لبنانيه، يجوكي من استراليا، بغيروا كثير، بتصير انه ثقافتك هون بتتغير. كل شخص بتقدر تتعلم منه، بيقدر يضيف على مجتمع. موافق، لانه هون بيصير بينقل، يعني بيعطينا ثقافه البلدان اللي برا، بينقلنا اياها لهون، بيصير في اختلاط بالثقافات. غير موافق. بس ما بحسه بيساعد، انه مثل قلتها بيساعد، شو بده يعطيك، بيضل يساعد شوي. يعني بيصير في اكثر appreciation لشو عنا. انه دائما وقت بنتعرف على حدا جديد نتعرف هو كيف بحياته اليوميه، وهو بيتعرف على نحن كيف. طبعا لانه هودي ظهروا شافوا قصص برا، بيجوا على لبنان وبيتفاجئوا بالوضع كيف بعدنا نحن. اكيد بنوافق. يس موافق. بس تكون عندك ناس غربة في ثقافتين هون، عم تتعرف على ناس جداد، على طريقة عيش جديدة. So هول ال differences من محل لمحل in a big culture or كيف عالم يعني مثلا بسور بيعملوا الريتشوالز تبعهم، وكيف نحن بالشمال نعمل الريتشوالز تبعنا، او هيك هيدا الدايفرسيتي it enriches cultures in itself. Yeah, I agree. I mean اليوم صرنا بمحل انه the world كل العالم عايش مع بعضه. للأسف نحن ما عم نتطلع بهي الزاوية، شايفين انه المهاجرين يمكن عم بيكونوا عبء علينا. يعني موافق، بس كمان ما فيهم يرجعوا كلهم المهاجرين، لانه ما بيعود لهم محل بلبنان، ببطل في ثقافه، بيصير في فوضى. غير موافق. موافق على هذا الرأي، لأنه كل ما تتعرف على ناس أكثر من بلدان تانية، بيجوا من باك جراوند تاني، عاشوا experiences غير عنك، بتتعلم منهم. yes, immigration I don't think it's a bad thing. ما بتصور شيء مش منيح، بالعكس it's a good thing. الرجال الذين يصفرون على النساء في الشارع، لا يزعجني ذلك أو يزعجني؟ ضحكني السؤال. طبعا يزعجني ذلك، لانه خارج عن مبادئنا وعن اخلاقنا وعن نظرة الشاب للبنت بهذا المجتمع. عم بيقللوا احترام للمرأة. منا حلوة. هالموضوع بيزعجني. ثقيل هو. يعني حتى كلب ما بيصفر لكلبة، تخيل. صفر بعويلها. ما بعرف كيف هاي الاشخاص بتعمل هيك شيء. يعني انا كنت عاملها انا وصغير. هيك بدي اسالك. انا وصغيره كنت اتساءل انه انا اعملها، اوقات اتساءلوا هيك انه بيتسلوا هن، بس انه هي بيزعجنا اكيد. في عالم بيكونوا بعمرك بعدهم بيعملوا هالشيء، هذا بلا اخلاق. انا ما كنت اعملها ابدا، ولا مره بحياتي صفرت على، مش منها كثير شيء محترم حدا يعملها، بس ايه يزعجني ذلك. عيب. اعتبرها اختك. وخاصه انه بفكر بالموضوع قبل، لانه يمكن هاي البنت يعني تمرق بحاله، اخته تمرق بهاي الحاله، انه ماشي بالشارع او امه او اكس يعني، بس يزعجني ذلك. انت اذا بتقبر حدا تكون اختك قاطعه ويصوفر لها، صوفر على بنات العالم. بركي شرطي صار في الانسانيه، لا شرطي صار بيصفر بالصفيره قويه. لا قويه. هو زمور يعني مش حلوة، ما فيها رقي. عملنا ظابطه القصه ابدا. كان من زمان يزعجني ذلك، هلا ما بقى عم بسمعهم. اكيد هيدي عيب صراحة، كثير بنزعج. I mean guys please بدنا شوية كلاس. يعني ما بدنا نجرس حالنا. اكيد يزعجني ذلك، لان منه شيء اتيكال، منه شيء انه مثل ما بيقولوا ادبي. بليز وقفوا هول الحركات، يعني صرنا ب 2017 ما فينا نكمل هيك. أظن أن المثلية الجنسية جد مزعجة، نعم أم لا؟ مزعجة نعم. اكيد هن مزعجة اكيد. لا هوموسيكشواليتي لا. كل واحد مثل ما خلق انه حر، فانا ما فيني اجي اكون ضد هيدا الشيء، وهيدا الشيء ما بيزعجني شخصيا. بعتقد انه هي حرية شخصية، صارت هي قرار بياخده كل انسان، رغم اني ضد هيدي الخبرية دينيا انه الله خلقنا ذكر وانثى. لو بده هيدا الشيء يصير كان خلقنا يا ذكر يا انثى. انا كانت تزعجني، هلا صارت عادي. انا ما بتزعجني ابدا، ما بيعني الموضوع بقى، بالعكس صرت اشوفه عادي كل واحد حر. صرت اصحاب معهم يعني. مش من حقي اني اجي اقول لغيري لا تعمل هيك او ما تعمل هيك. كل الناس لازم يكون عندهم الحريه اللي بدهم اياها. يعني انا ما بأيد هيدا الشيء، ما بعتبرها حريه شخصيه. الانسان حر في ذاته يعني. هيدا قول نعم او لا ضروري. أنا بالنسبة لي نعم. نوعا ما انا ضد هيدا الشيء، وبس بحترم الناس اللي هن مثليين، بحترم
كل شيء بصير بيناتهم، حتى إذا شفتهم يمكن بطلوا يزعجونا مثل قبل. الشخص أوكي يحب حدا تاني بس يحترم يمكن المجتمع كمان اللي هو عايش فيه. يمكن إنه ما يكونوا شوي ديسكري. بحسها مثل ريليشن شيب عادي، يعني اذا انا رحت وزعجت بنت كثير هي كمان رح تنزعج مني، فهو نفس الشيء. It's just your relationships with other people. Like it doesn't say anything. I think love is love and that's it. ينبغي أن يكون الحجاب اختياري شخصي ملزما ممنوعا. هلا هو واجب نحن عنا، بس ما فيك تلزمي حدا يتحجب مش عن قناعة، عشان أصلاً ما حيتقيد بالحجاب وبعد وقت معين أكيد رح يشلحوا. بلاقي كتير بنات وثلاث أرباعهم أصحابي لابسين الحجاب مش عن قناعة، لابسين الحجاب بس لأنه بيون ستون أو جدون أو أمون بدهم ياهن يلبسوا حجاب لأنه هو بارت من دينهم. أنا حجاوب إنه هو ملزماً، لأنه أنا بالنسبة للشرع هو في التزام فيه. لا الدين منه لا بالحجاب ولا ما بعرف بالطوب ولا بشي خاصه بهذا. الدين هو معاملة، والحجاب لازم يكون اختياري شخصي، ما لازم يكون لا إلزامي ولا إجباري ولا حتى ممنوع. مثل اللباس الضيق هو اختيار شخصي، كمان الحجاب لباس شخصي. اللي حاب يتحجب، واللي حابب يلبس قصير مثل السؤال اللي قبله يلبس قصير. كل واحد حر بحاله يعني. إنه مثل اللباس كل يوم هو شيء شخصي اختيار. أنا بعرف كتير رفقة مسلم ما بيحطوها أو بيحطوها حسب. أنا بقول إنه اختيارا شخصيا كمان، بس شخصيا يعني حتى الأهل ما لازم يجبروا أولادهم. ما لازم. هلا أنا بالنسبة لإلي ملزم، بس بالنسبة لحدا تاني أكيد اختيار شخصي. اختيار شخصي يعني بتخيل الحجاب هو واحد لازم ياخد قرار إجمالا بينه وبين حاله، لأنه الوقت اللي بده يحطه ما يفكر انه بيوم من الايام ممكن يرجع يشيله، فلازم يكون ياخذ قراره هو، اختياره هو الشخصي. لازم كل شخص يكون له الحريه يعمل اللي بده اياه، يحط حجاب، يلبس صليب، يلبس ثياب مثل ما بده، يمارس معتقداته مثل ما بده بدون ما يزعج شخص ثاني، بدون ما يجبر شخص ثاني بشيء او بحق.